الرفيقات والرفاق، الرفيقة الأمينة العامة لحزب الاشتراك الموحد الدكتورة السيدة نبيلة وليد، الرفاق والرفيقات والمناضلين والمناضلات في الهيئات السياسية والحقوقية والمدنية المناضلة، الحاضرات والحاضرين معنا في هذا العرس النضالي البهيج، أسرة الرفيق فريد العداشم الكريمة التي تحضر مع المحتفى به. الرفيق فريد العداشم أحد أهم أيقونات النظام السياسي والنقابي محليا وجهويا ووطنيا، والذي لم تمنعه فلاحة معاناته وشدة مكابدته لما يعتصره من الآلام المصاحبة لوضعه الصحي الخطير من الحضور معنا في أمسية تكريمه التي ينظمها حزب الاشتراك الموحد بالكنيسة، مقدما لنا بذلك درسا آخر من دروسه في النضال والسلوك والتطبيق، ينضاف إلى سجله المدون بمداد من ذهب والحافل بالخدمات الجليلة التي قدمها للشرذمة التعليمية وللطبقة العاملة والشعب المغربي على مدى عقود من الأداء المهني الوظيفي والنضال الديمقراطي السياسي والممارسة النقابية الجادة والمنظمة. أيها الحضور الكريم، إن من تقاليد اليسار المغربي عموما ومن عادة الحزب الاشتراكي الموحد خصوصا ومن أخلاق مناضلي ومناضلات الصف الديمقراطي أن يسجلوا بكامل الفخر والاعتزاز التضحيات الجسيمة التي يقدمها المناضلون دفاعا عن قضايا الديمقراطية والحرية والكرامة والعدالة الاجتماعية وخدمة الطبقة العاملة وصيانة مكتسباتها المادية والمعنوية وحماية حقوقها من الهجومات الممنهجة المتكررة التي تقودها الدولة وأرباب العمل. وفي هذا السياق تأتي هذه الالتفاتة المتواضعة إلى الرفيق العزيز الودود الخلوق فريد العداشم، والتي لن تفيه حقه ولن ترد مثقال ذرة من جليل الخدمات العظيمة التي قدمها لفائدة الشهيدة والشعب المغربي. فالتاريخ وحده كفيل بتسجيلها وبتبويبه وتنزيله مكانته المستحقة في تاريخ النضال الديمقراطي المغربي الحديث. واسمحوا لي أيها الحضور الكريم أن أعبر لكم نيابة عن رفاقي ورفيقاتي في حزب الاشتراك الموحد عن مدى استصعابي لمهمة إلقاء هذه الكلمة بالنيابة عنهم في فرع المكتب المحلي لحزب الاشتراك الموحد بالناس، إذ نفذت طاقتي وقلت حيلتي في تجميع خصال ومزايا الرفيق فريد العداشم، وكان من الأولى والأصح أن يقدم رفاق دربه في النضال الذين خبروا مسيرته وعايشوا معاركه النضالية شهاداتهم ومذكراتهم بخصوص أحد رموز وأعمدة العمل النقابي الجاد والمنظم والمكافح وأحد أيقونات النظام السياسي الديمقراطي، الأمر الذي تعذر علينا تنفيذه والقيام به في حزب الاشتراك الموحد بالناس، ونحن نسابق الزمن من أجل إنجاح هذا العرس النضالي البهيج. ليس بمقدور أي كلمة إذن مهما كانت فصاحتها أو بلاغتها أن تتحول إلى عرفان بالجميل أو تقدير واعتراف بالجهود الأسطورية التي بذلها وما زال يبذلها، وهو يدبر صموده إلى الآن ويدبر مقاومته للمرض العضال الذي ألم به بصبر منقطع النظير وحكمة سامية
وتشبت نادر بالأمل في العلاج، وهو ما لمسناه من خلال زيارتين نظمها المكتب المحلي للحزب الاشتراكي بواحد من كناس إلى الرفيق المحتفى به بمقر سكناه في حي تولان، حيث وقفنا مدهوشين أمام قامة إنسانية من عيار فريد، قامة إنسانية تصير الآلام بلسما للجراح، وتحيل ضياجير وظلمات الزمن الطاغي فسحات من نور وآمال. انشدت انتباهنا كارثية الرجل الذي عركته السنون والتجارب وصقلت فيها صفات استثنائية ألبسته حكمة المنطق ولطف التوجيه وصدق الخطاب وعفة اللسان ونقاء السريرة ورجاحة العقل وبيان المنطق ووضوح البرهان والوفاء للمبادئ. أيها الحضور الكريم، لعل أهم المحطات في حياة الرجل يمكن أن نستهلها بفترة نضاله من داخل قطاع تلاميذ الطلاب المرتبط بمنظمة 23 مارس، ثم فترة انخراطه في فصيل الطلبة الديمقراطيين بالوشائج القوية مع منظمة العمل الديمقراطي الشعبي، ولاحقا إبان اشتغاله بالتدريس في مولاي بوعزة وإقليم خنيفرة التي أسس بها فرع منظمة العمل الديمقراطي الشعبي، وخاض من خلالها نضالا سياسيا واكبه نضال نقابي جاد ومسؤول في الكونفدرالية الديمقراطية للشغل، نضال يخدم الشغيلة التعليمية والطبقة العاملة ويتضامن مع همومها ومشاغلها ويدافع عن مكتسباتها وحقوقها. سلك في كل ذلك مسلكا شاقا وصعبا وطويلا استفرغ فيه جهودا عظيمة استكملها إبان اشتغاله بنيابتي الناظور والكناس، غير أن أهم محطة يلزم التوقف عندها والإفادة من منجزاتها ومحصلاتها ودروسها القيمة على مستوى الفعل النقابي هي محطة تأسيس النقابة المستقلة للتعليم الابتدائي، والتي فازت بجميع مقاعد الفئة في استحقاقات انتخابات اللجان الثنائية المتساوية الأعضاء. وهذا لعمري ملمح دال في سيرة الزعيم النقابي والقائد المؤسس لهذه النقابة الرفيق فريد عداشي، يجعل منه أستاذا في النضال وصاحب مدرسة وازنة في سيرورة التغيير الديمقراطي المنشود. وجب الإفادة من هذه المحطة، من محصلاتها، من مغانمها ومستلقاتها على مستويات التنظيم والتواصل النقابي والإشعاع والتعبئة، وجعل القضية الاجتماعية في قلب قضية الديمقراطية، وكذا تعميق الممارسة الديمقراطية وإرغام الدولة والرأسمال على احترام إرادة المواطنين وتلبية مطالبهم وصولا إلى بناء الدولة الديمقراطية الحديثة التي تضمن التوزيع العادل لثروات البلاد، والتي تضع حدا للإفلات من الرقاب، والتي تؤسس للكرامة والحرية والعدالة الاجتماعية. أيها الزعيم النقابي فريد عداشي، أيها العزيز الكبير الخلوق البشوش الصادق، إن التاريخ وحده هو الذي بمقدوره أن يوصفك. أما نحن بالنيابة عن الرفاق والرفيقات في الحزب الاشتراكي بوحد، فلك منا محض الوداد والمحبة وعظيم التقدير والاحترام اللامحدود، ولك منا أن تظل في قلوبنا وعقولنا معلما في النضال ونبراسا نهتدي بنوره وبجليل إنجازاته وعظيم تضحياته، ولك منا الوفاء والثبات
في السير على الطريق الذي عبدته بعرقك وجهدك وصدقك ما أمكننا ذلك. ولك منا أن ننتزع مدرستك في النضال الاجتماعي والممارسة السياسية الديمقراطية، وأن ننهل من دروسها ومحصلاتها، وأن نطورها على قدر الوسع والطاقة. ولنا منك الصفح والعفو والتماس الأعذار أن تركناك لوحدك تواجه مصيرك المحدود. ولنا منك تجاوز فلاحة أخطائنا في حقك وتهاوننا في مد يد العون والمساعدة والمؤازرة. ولنا منك نظرة رحيمة مسامحة إلى رفاق وأبناء لم يثمنوا مبدأ التضامن الذي أفنيت زهرة عمرك في تشييده ونشره وتقعيده. ولنا منك الغفران تجاه شح وغياب المبادرات الرفاقية المتضامنة والمؤازرة والمعرفة بمحنتك التي تكابدها مكابدة الأبطال الأسطوريين، وحيدا فردا متفردا فريدا. ولنا الثقة الكاملة من أمنيتك وأنك قادر على الغفران والصفح والعذر والتماس ألف عذر لرفاقك ورفاق دربك ولرفاقك أيضا في الاشتراك الموحد. وشكرا لكم.